بس المقصود هو من organe qui constitue ce qu'on appelle un tube digestif وبعد في عنا شيء تاني اللي هني شو؟ الجلاند النكس. الجلاند النكس. فإذا tube digestif مع الجلاند النكس بيتكاملوا لحتى يكفوا لنا أو يعملوا لنا الأباري ديجستيف. وذكروني شو الفونكسيون الأباري أو السيستم ديجستيف؟ بيعمل ديجيستيون إليميناسيون دو ديشي. ديجيستيون إليميناسيون دو ديشي. وشو المقصود بالديجيستيون؟ Dégradation, transformation de la nourriture. C'est le phénomène par lequel il y aura une dégradation et transformation des aliments, يعني les grosses molécules اللي موجودة بقلب النوريتور اللي قلنا اللي هن بروتين ليبيد glucides لحتى يعطينا شو des acides aminés يعني produits de dégradation بنسميهم métabolites يلي هن الأسيد أميني أسيد جرا جليسيرول جلوكوز بشكل إنه حتى جسمنا أو حتى السلول يلي قلنا يقدروا يمتصوا facilement هودي الموليكول. وكل شيء نحن ثبتنا إياه. نعم. بونجور أنا بتول مش فاقت لي اسمي ما ردت علي ما فتحت. بكير يا بتول. ما شفتها إنه بعت لنا على 10:30. ما بعتلكش لك بعتها لجنى المفروض جنى بعتلكم يوم كلكم. بس أنا يعني شفتها إنه لما بعتت لجنى بس على 10:30 يعني ضيعت كل الوقت معك انتبهت. ماشي بسيطة. يلا نكفي. فإذا tube digestif والglandes annexes قلنا الفونكسيون اللي قلنا هي الديجيستيون يعني الديغراداسيون الكومبوزيسيون لها ديكومبوزيسيون لها النوريتور تطلع عنا ميتابوليت يلي هن جلوكوز أسيد جرا جليسيرول ومنهم بيقدر جسمنا يستفيد. هلا كل شيء ما بده يستفيد منه جسمنا ما بيقدر يعمل له ديجيستيون ما بيقدر يهضمه بيعمل له إليميناسيون سو فورم دو ديشي. مثل ما قلنا عنا التيوب ديجستيف والجلاند انكس والديجستيون بشكل عام كيف بتصير soit d'une façon mécanique soit d'une façon chimique et la plupart des temps par la combinaison des deux. ok يعني بنفس الوقت نحن نعمل ديجستيون ميكانيك وبنفس الوقت ديجستيون شيميك. قلنا انه التيوب ديجستيف بشو ببلش؟ بوش بكفي فارنكس بعدين أوزوفاج بنوصل لل استوماك intestin grêle كولون gros intestin anus. هلا الجلاند في عنا البنكرياس في عنا عفوا الفوا في عنا البنكرياس والفيزيكول بليار etc. وطبعا في عنا بالبوش الجلاند ساليفر. لنرجع نذكركم بالبوش. البوش قلنا مقسم أو فينا نقسمه لقسمين. أول قسم كل شيء قدام السنين شو بنسميه؟ فيستيبول يعني كل شيء بين الليفر والدان بنسميه فيستيبول. كل شيء من الدان لورا شو بنسميه؟ كافيتي بوكال. بقلب الكافيتي بوكال بنلاقي إذا الدان بنلاقي اللانج بنلاقي الجلاند ساليفر. حكينا كمان إنه البوش عنده fonction de digestion mécanique ou fonction de digestion chimique. Mécanique est assurée principalement par quel organe? dents واللانج. par les dents. mécanique بالأول باللانج بتساعد بس فعليا هي الماستيكاسيون بتصير من خلال شو؟ الدم. هاي أول شغلة. فإذا نطحن النوريتور من خلال الدم. وفي بما انه في عندنا الجلاند ساليفير اللي هن بيعملوا digestion chimique. les glandes salivaires sont au nombre de combien? 3 de chaque côté. 3 de chaque côté يعني التوتال هو قد ايه؟ هو 6. في عندنا اكبر جلاند حد الديني بنسميها جلاند باروتيد كي ديفيرس الثلاث جلاند ساليفير بيعملوا سكريسيون بس لانزيم واحده شو بنسميها؟ أميلاز ساليفير. أميلاز ساليفير. بس نحكي أميلاز يعني سوفيكس أز بيجي للأنزيم يعني أنزيم كي va dégrader l'amidon. بس نحكي أميدون يعني عم نحكي على سكر. أوكي يعني بس au niveau de la bouche il y aura un seul type de digestion اللي هي digestion des glucides des sucres.
يعني كل شيء بروتين كل شيء ليبيد ما بنعمل له أو ما بنقدر نعمل له ديجستيون بقلب الدم. أوكي. فإذا الجلاند باروتيد بتعمل سكريسيون الأميلاز par un canal appelé canal de Steno اللي هن بيجوا من دوزيام مولير من فوق بتعمل ديفيرسمون للبرودوي. في عنا الجلاند سو ماكسيليير وفي عنا الجلاند سوب لانجال تكون من قدام. هلا الجلاند سو ماكسيليير elle déverse son produit par un canal appelé canal de Wharton ou la glande sublinguale par un canal appelé canal de Walter ou et Rivinus. هنكفي dedans قلنا انه هن مؤلفين او هن عددهم 32 8 de chaque côté عندنا 2 مشوار supérieur inférieur قلب chaque مشوار في عندنا 16 dents 8 de chaque côté droite gauche في عندنا 2 incisives 1 canine 2 prémolaires 3 molaires. فإذا النمبر total là-dedans chez un adulte il est à combien؟ 32. 32. إذا بدنا نفوت للستركتور là-dedans إذا عملنا كوب شيماتيك là-dedans كوب longitudinal là-dedans شو بنلاقي؟ بنلاقي في عنا بارتي نسميها كورون يلي هي طالعة مبينة من السن. في عنا الكولي يلي هي بتعلق أو البارتي كومون بين الدون والجنسيف يعني مطرح ما بين الدون والجنسيف. وفي عنا الراسين يلي هي كل البارتي من الدون يلي علقانة بقلب الأس ماكسيليار. في عنا البارتي من الكورون البرانية الإكسترن من الكورون بنسميها إما يلي هي la plus dure substance dans l'organisme humain. بعد منها أو تحت منها في عنا الدانتين وطبعا في عنا البلب يلي في عنا terminaison nerveuse وفي عنا vaisseau sanguin وفي عنا تحت بقلب الراسين في عنا السيمون يلي دو شاك كوتي من الراسين. أوكي. وكمان حكينا عن اللونج المرة الماضية ولا لا؟ لا بس لهون بس وصلنا عند الطعم. طب اليوم بدنا نكفي إذا بالبوش يلي حكينا إنه هي آخر مرة كمان المرة الماضية حكينا عن البوش إنه الأليمون أو النوريتور بس يفوتوا على البوش بيكونوا بعضهم سوليد سو فورم سوليد. لنفترض مثلا أكلنا خبزة في بقلبها لنفترض عم نتروق لبنة وزيتون اكسترا وشوية خضرة. نحن أكلنا هيدي البارتي من الخبزة بعد لحد هلأ سوليد يعني مجرد ما يفوتوا على البوش avec la sécrétion de l'amylase salivaire ou avec la mastication faite par le dent ou le mélange par la langue حتتحول هيدي البارتي سوليد. هيدي الشقفة الصغيرة اللي نحن أكلناها حتبطل سوليد حتصير humectée حتصير humide. وهيدا الميلانج الأميلاز ساليفير مع النوريتور مع طحنهم إذا بدكم حتى لو بعد ما كانوا ديكومبوزي هيدا الشيء بيعطينا شيء بنسميه bol alimentaire. Donc dans la bouche la nourriture apportée elle va être transformée en un bol alimentaire. اتفقنا؟ ماشي الحال لحد هلا؟ فإذا أول شيء أول ريزولتا من الديجستيون اللي بتبلش بالبوش هي تحويل النوريتور لبول أليمنتير. بول أليمنتير هو عبارة عن شو؟ هو عبارة عن ميلانج من النوريتور يلي هي جلوسيد ليبيد بروتين جلوسيد ليبيد بروتين مع الأنزيم يلي هن بقلب البوش يلي هن الديجست الأميلاز ساليفير مع السليف يعني. أوكي. هطلع عنا ce qu'on va appeler un bol alimentaire. وذكروني بقلب هالبول alimentaire أي composé أو أي produit va commencer la digestion أو أي type بده يكون بلش digestion. les glucides يعني بقلب التيوب بقلب البوش حتكون ديجستيون للجلوسيد بلشت بينما ديجستيون للبروتين والليبيد بعد ما بلشت. أوكي. بس مع ذلك بنسميهم بول أليمنتير. هلا لنكفي من بعد ما صار عندنا هالكومبوزيسيون للبول أليمنتير لوين بده يروح البول أليمنتير؟ بدنا نبلعن بدهم يروحوا لوين؟
شو يا جماعة؟ على الأزوفاج. قبل الأوزوفاج في عنا الفارنكس. فارنكس. أوكي. أنا مش عم بسمع. مش الحال هلا شكلي كنا نعمل ميوت. هلا تمام. اوكي، فاذا كنا عم نقول انه هالبول اليمونتير بده يروح لوين؟ على الفارنكس، بعدين ينزل على الأوزوفاج. هلا كيف بده يروح على الفارنكس؟ بمساعدة الأورجان الثانية اللي موجود بقلب البوش، يلي هي شو؟ أو هي اللونج. اللونج هي عبارة عن شو؟ عن موسك كي تري بويسون. وإذا أكيد أنتوا دايرين لسانكم أو مرقينه على أسنانكم، بتعرفوا إنه الميوسكل هو يعني اللونج هي منا موسكل solide. هي recouvert par une couche appelée muqueuse. يعني بتعمل sécrétion للميوكوس. أهم رول لللونج هي شو؟ هي الديجلوتيسيون، يعني بتساعد بشكل أساسي بعملية البلع. طبعا إلى جانب مساهمتها بالماستيكاسيون، لأنه بتخلينا أو بتزحلنا أو بتحط لنا الأليمان قريبة على الدون بشكل إنه يقدروا الدون يعملوا ماستيكاسيون. وطبعا بتعمل الميلانج. بس أهم فونكسيون لللونج هي شو؟ هي الديجلوتيسيون. بتساهم بعملية بلع البول أليمنتاري اللي تكون بقلب البوش اللي عندنا. طيب أوكي، إذا بدنا نفوت هلا على الأناتومي لللونج، في عنا هذه صورة لشخص فاتح تمه. في عنا الليفر supérieur، في عنا الليفر inférieur. شو عم بيصير معك يا نور؟ في عنا الليفر supérieur، في عنا الليفر inférieur، في عنا الدان طبعا supérieur inférieur. هون في عنا اللونج راجعة لورا، يعني حدا فاتح تمه ومرجع لسانه لورا. إذا بدنا نطلع باللونج شو منلاقي؟ منلاقي شي اسمه فران دو لا لونج، يلي مفروض كلكم إذا طلعتوا على المراية تلاقوه موجود، يلي هي بارتي بتعلق اللونج ب بالمشوار أو بنسميها إيمنس سوبلنجال. بتعلق اللونج بقلب التم. هيدي إجمالا ممكن تلاقوا مثلا أشخاص أولاد بس يخلقوا ممكن يكون هيدا الفران كتير قريب لقدام، بيضطروا بشكل إنه الشخص ما بيكون يقدر يبلع أو بيكون في عنده مشكلة حتى بالرضاعة، فبيضطروا أوقات يقصوا له إياه لهيدا الفران، لأنه بيكون مش قادر يحرك لسانه بطريقة صح. أو حتى مع العمر ممكن، إذا ما عملوا له إياه بأول سنة أو سنتين من عمره، ممكن يضطروا يعملوا له إياه بعدين بس يبلش حكي، لأنه كمان ما بيكون عم بيحكي بطريقة صح. فإذا هيدا الفران شو شغلته؟ من اسمه فران، يعني البفريني للهونج. يعني شو؟ يعني بده يتحكم، بده يقول لللونج يعني من دون هيدا الفران ممكن شخص يبلع لسانه لورا، ممكن إذا كان الفران مثلا كتير موجود من ورا، يعني ما عم بيقدر يوقف له حركته بشكل صح لهيدا اللونج. أو ممكن يكون كتير موجود لقدام بشكل إنه ما عم بيقدر اللونج يرجع لورا، وبهالطريقة كمان il va freiner son action. هلا هيدا الفران شو شغلته؟ مثل ما قلت لكم يهدي اللونج بالبوزيشن تبعه المضبوطة بشكل إنه يقدر يتحرك ليبرمون، بشكل إنه يساعد على الديجلوتيسيون. فإذا في عنا هيدا اللونج، هيدا الفران، في عنا شيء اسمه فرانج سوبلانجال طبعا دو شاك كوتي. اوكي. ودايما هون اذا تلاحظوا في عنا الاوريفيس للجلاند يلي بيفرزوا السليف. فاذا من خلال دان لابوش مع اللونج ومع الدان صار في عنا constitution de ce qu'on appelle un bol alimentaire. هذا البول alimentaire il va être avalé à l'aide de la langue لحتى يروح لوين؟ على الأوزوفاج. بس قبل ما يوصل على الأوزوفاج لما بده يروح على الفارنكس. شو هو الفارنكس؟ هو عبارة عن
صبايا شكله عم بيعمل لحاله ميوت، فبليز قولوا لي، لأنه هلا اكتشفت بس فاتت بتقول إنه كان معمول ميوت. اوكي. لنكفي. إذا كنا عم نقول إنه اللونج بتعمل بول أليمونتير، بتساعد بتكوين البول أليمونتير، وبتساعد إنه البول أليمونتير يرجع على الفارنكس، لحتى يقدر من الفارنكس يرجع ينزل لوين؟ على الأوزوفاج، لحتى يوصل بالآخر للاستوما ونعمل له